كنتمنى تكونوا صبحتوا بخير وعلى خير، كلشي في امان الله وحده. بون اليوم ان شاء الله غادي نصور لكم تو سكو جو في بوندون توت لا جورني، ملي كنفيق في الصباح الى حتى الليل. دونك خليكم معايا وتبعوا لا فيديو كامله. مشتاق لعينيك قلبي نادالك حني تغيب عن بالي وتروح وتسيبني عليك مشغول، بحلم بعينيك وغرامك وبدوب في هواك وكلامك، وانا ليلي عليا طول قلبي داب في هواك وكفايه بالوي سهر وعمال ويايا جوا عيوني الحنين وغرام. الوغ اللي كنعمل اول حاجه في الصباح ملي كنوض، اغلبيه الوقت ما كيكفانيش الوقت باش نفطر في الدار. الوغ كنهز ولدي كنفطرو ايتو، ومن بعد كنهبطو عند ماما اولا عند لا ماما دو مون ماري، ومن بعد كنمشي للخدمه. شنو كنخدم؟ هانتوما غتشوفوا معايا شنو هي الخدمه ديالي اليوم. فريمون صباح الجو سخون بزاف بزاف بزاف. بون انا هبطت ولدي عند ماما، دابا جو سوي اون روت باش نمشي للخدمه. وينو الخدمه ديالي شي شويه ديفيرونت. عندي مارك ديال لي برودوي كوزميتيك ناتوريل، وعندي دو ماغازان. ودابا عندنا واحد نخليها لكم سوربريز، كنوجدوا شي حاجه جديده ان شاء الله. دونك دابا اوني او مود بريباراسيون، باقي لنا بزاف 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 الخدمه. دونك هاد لا سيمين غتكون ان بتي بو شارجي، ماشي بحال لي زوت سيمان كيدوزو عاديين، سورتو مع جلسنا في العيد 4 جور. الوغ بون نصور لكم شي شويه المدينه اولا بتي تور في المدينه. كندور باقا في الخدمه، سيتي اون لونغ جورني. باقا خصني نمشي محل اخر، نشوف لي ماتيير بريميير، نشوف داكشي اللي ناقص، الحاجات اللي خصهم يتعدلوا، اللي باقي ما خصهمش يتعدلوا الى اخره. دونك فحالي شفتوا راه جي اون لونغ جورني، كندوز نهار طويل ديال الخدمه. ملي كنوصل للدار في العشيه راه سي ان بتي بو فاتيغون، كنوصل كاو تكنيك بالحق ما عندك ما تعمل، سي سا لا في. حاجه اخرى، ملي كندخل للدار ضروري كنعمل لي روتين ديالي بوتي، يعني كنعمل لي ماسك، كنيطواي وجهي اي تو. دونك باقا كنوريكم لي روتين ديالي وكيفاش كندوز نهاري. سوف كو اجوردي سي ان جور اللي هو ان بتي بو ترو شارجي. هادشي اللي كاين. وخديت هاد لي صندال هادو، باقي يلا خديتهم بور طول لي جور. يمكن نمشي بهم للبحر، يمكن نحتاجهم بارفوا في لاتولي. ما كنقدرش نوقف بزاف بالصباط وديكشي، نتوما عارفين مع الحراره والجو سخون، يعني الانسان ما كيقدرش يبقى لابس الصباط توت لا جورني، واصلا ماشي مزيان للرجلين. يعني داكشي اللي كيولد الفطريات وكيمرض الرجيلات ايتو.
دونك الاحسن الانسان الا كان كيخدم توت لا جورني ما يلبسش يصبط توت لا جورني، يلبس دي صوندال اللي يكونوا ان تي بو كونفورطابل باش ما يتعبوش الرجلين. اي فوالا يلاه جي ريكوبيري ولدي ودابا غنمشي بحالي للدار. عرفتو اون جورني ايبر فاتيغونت. شوف غير وجهي كيفاش كنت في الصباح وكيفاش وليت دابا مبهدله، ما عندك ما تعمل. عرفتو لا ريكوبيراسيون ابخي العيد كتكون شويه قاصحه، كو سوا بارابور على لورغانيزاسيون ديال الخدمه، كو سوا بارابور على بليزيور شوز. بالحق باقي بزاف الحاجات خلينا تابعيني. فو سافي ملي كندخلوا للدار شنو كنعملوا؟ الوغ كتنوض توجد الماكله، تبريباري الا غتبريباري شي حاجه نغدا، او كتجمع الدار شي شويه. المهم بحال اللي قلت لكم اون ايبر لونغ جورني. والله الا حتى الهضره ما كنقدرش نهضر. عرفتو ونهار كامل ما كنتش كنمشي في الطوموبيل، كنمشي في الموتور، لحقاش الطوموبيل كيدي الوقت بزاف. ما كندركش نعمل مسائل كامله في الطوموبيل، الوغ كنمشي في الموتور حسن كيجيني بلو رابيد. وهادشي اللي كاين. ودابا جو سوي اون روت. اليوم عرفتي تفكرت لي زارشيف ديال الاغاني، كنخدم ديك الاغاني تامين. اي فوالا. حاجات اخرين بحال اللي نقول لكم اللي كندخل كنعمل ما بتيت روتين. اول حاجه هو لو جيل نيطويان. دابا غادي نعمل هذا ديال النيله. وجهي ديماكيي تو واخا ما كنعملش ماكياج، جيسي دو لو ديماكيي من الاوساخ اللي كيكونوا في الزنقه تو. فوالا غنغسل وجهي وتبان عندكم. فوالا بعد ما كنيطوي الوجه ديالي كنستعمل الماسك ديال الخرقوم. لو ماسك ديال الخرقوم سي ان ماسك انتي اوكسيدون اول حاجه، و ميم طون كيبيض الوجه، كيزول التجاعيد وكيزول الحبوب والاتر ديالها. اللي تري امبورطون ومهم بزاف، مفيد بزاف للبشره وكينظف البشره عن عمق. دونك سي دو بور كوركوما، يعني الخرقوم بور 100% ناتوريل، وعاد فيه الزعفران الحر. Alors c'est du top pour la peau ou super hyper bon pour les gens مثلا النساء او الرجال اللي كيكميو pour les fumeurs. لحقاش لا بو كتبقى ترجع غريز مع الوقت. الوغ هو il est hyper antioxydant، يعني كيحتوي على مضادات الاكسده اللي كتخلينا لابو ديالنا تبقى دائما في لا ميم كولور وما ترجعش ديك لابو غريز اللي فاقده الحيويه وما كتعملش التجاعيد. لحقاش هو كيعاون لابو انها ما يكونش فيها تجاعيد. فوالا
ها هو il est hyper bien pour la peau. المهم الناس اللي كيجربوه ايتو راهم عارفين لو ريزولتا ديالو. il est hyper bien, hyper efficace, je dis et je redis. والناس اللي باغيين يعرفوا بزاف الفوائد اولا المسائل اللي عندهم علاقه بهاد لي ماسك اولا لي برودوي ديالي، دونك يحاولوا يدخلوا للانستغرام وتمايا يزون توت لي انفورماسيون نيسيسير بارابور لي برودوي. وحاجه اخرى بغيت نقول لكم ان ما كيخليش الوجه صفا باسكو سي دو بور كوركوما، يعني الخرقوم حر. هانتوما ها يدي كنت كنغسل هادي هكا هنايا، ها الشيتا الي انكور دون لا ميم كولور اللي هي فيها. فوالا غنخليه ينشف ومن بعد كنغسلو ونرجع نقول لكم شنو غادي نعمل باغ لا سويت. فوالا ها هو كيفاش كيلبس. غادي نحاول نيطواييه بلي زيبونج ها هما ونرجع لعندكم. عرفتو vous pouvez pas imaginer واحد الرطوبه خطيره. بونو دابا غادي نعمل هذا سي ان اكواجيل، سي ان جيل d'acide hyaluronique وفيه لا فيتامين سي ولا فيتامين او. سي ان جيل éclaircissant كيوحد اللون وكي انتي ريد، كيعمل واحد لو ليفتين واحد ليدراتاسيون انتنس لو فيزاج. كنعملو دابا ابري لو ماسك، من بعد كنعمل ملي كنجي نعس كنعمل لا كريم دو نوي. هكذا كندوز انا نهاري، كنمشي في الصباح للخدمه، ابري لابري ميدي كنكون اوسي في الخدمه، ولو سوار كنرجع لحالي للدار كنعمل لي بتيت روتين ديالي. دابا غنمشي نوجد العشاء، ابري العشاء غادي نعس، وهادشي اللي كاين، وغدا نهار جديد. وكنتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. الا عجبتكم لا فيديو عملوا لايك سبسكرايب. السلام عليكم.